تصوريش اختي، ما تصوريش هاد le produit اللي غن partager معاك، c'est un miracle، vraiment زوين بزاف للجسم ديالك اختي. اهلا، نتمنى تكونوا بخير. اليوم اختي غن partager معاك des produits غزالين، الجديد بطبيعة الحال د Action، و des produits اللي ما تسخايش بهم، ما تسخايش بهم. une fois تبداي تستعمليهم ديما اختي غتجي تاخديهم. هادو عن تجربه البنات، شي حاجة انا اللي مجرباها، ديما كن partager معكم الحوايج اللي انا مجرباهم و vraiment ça vaut le coup. يلا اجي معايا اختي، غادي نبدا لك بهذا ال gommage الواعر. بغيتي le corps ديالك يولي بحال un bébé، vraiment هما حلينا هنايا، j'aime pas الصراحه، ما عرفتش علاش كيحلوهم parce que non، c'est chiant. غزال، ما قالوا حمام حتى حمام، vraiment كيخلي لك le corps ديالك رطب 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 رطب، ما تصوروش البنات. وفيه واحد الريحة يا سلام. scrub عادي هذا البنات، غتقولوا لي واش نحكوا ولا ما نحكوش؟ ضروري اختي ديري الكيس المغربي والصابون البلدي و après عاودي بهذا واجي تشوفي. البنات اللي فيكم الحساسية ما تستعملوش، البنات اللي عندها la peau sensible بزاف ما تستعملوش اختي بزاف. حتى انا راه la peau عندي sensible، ولكن هذا ما كيدير لي حتى شي حاجه. المهم انا غير باش البنات اللي عندكم مشاكل جلدية فديما اختي استشاره طبية هي اللي، لانه فيه les huiles essentielles وفيهم الريحة غزاله مجهدين mais واعرة البنات. Oriental داير 2 اورو و39، فيه 500 غرام اختي. هذا شميتو عجبني، اول مرة كيحطوه اكسيون، فانا اختي ما غنترددش باش غناخذو. فيه واحد الريحة واعرة البنات، واعرة واعره. فيه كاتبين هما pistache، ولكن non، فيه واحد الريحة خطيرة خطيره. 2 اورو 22. هذا خلاص البنات، راه عندي مجرباه وعارفاه. نجرب هذا لانه ما غاليش، 2 الاورو 22. انا كنحماق على هادشي، 2 الاورو البنات و22. فيه اختي pistachio. هادشي اللي كاين هذا البنات، gommage، gommage اختي مرطب. الجديد حطوا هاد la marque هادي، راكم عارفين هادي Garnier، هادي hydratation البنات pour la peau sèche. هادي ترطيب 24 ساعه، هادي تقدري ديريها في وجهك، في يديك، في رجليك، في الجسم كامل. 4 اورو 69، وفيها اختي فيها خير الله 100 غرام، وراه كاتبين البنات فيها vegan. هادشي اللي كاتبين اختي. هانتي فيها 7 ايام قالك ديال l'hydratation. ريحتها هي واعرة، كتحل من هنايا ريحتها فنه. هما ردوهم هادو، اللي بغات تجي تاخذهم، surtout هاد الخضر هذا راه contre l'acné البنات، راه غزال. يعني البنات اللي عندكم l'acné في الوجه فهذا راه كيعاون انه المهم يبهتوا، ما نقول لكمش يحيدوا 100% لانه صعيب، surtout الا كان l'acné قديم فصعيب اختي. اورو 11 الصابونيه هذه، تغسلي بها وجهك عادي. كيراتين اختي واعرة الشعر، كيراتين، اي كيراتين هذا اختي فاش تغسلي شعرك، هذا c'est بحال laque، نقولوا laque، فيها 625 ميلي تقريبا، فيها اختي فيها كمية كبيرة زوينة البنات للشعر. بنات هذا غزال غزال، هاد la laque هادي ديال الشعر. المهم كيراتين ماشي كيراتين، حنايا غير كنسمعوا شي حاجة صافي تنقولوا كيراتين ترطب الشعر. oui غترطبو، ولكن ماشي كيراتين، كيراتين راه كيبقى بوحدو. donc هادي فاش كتغسلي شعرك اختي كتسالي كترشيه، كتخلي لك شعرك هابط ما كيتشعككش. هادشي اللي كاين، فيها 625 ميلي، وبالنسبة للثمن 2 الاورو و89 اختي. هذه جديده، الريحة ديالها البنات شميتها زوينه، microfine spray، دايرة ريحتها غزاله غزاله. la laque البنات اللي كديروا la laque، دايرة اورو 86. هذا من la nouveauté اللي كاينه اليوم في اكسيون اختي. داوي هذا البنات ننصحكم كلكم يكون عندكم في الدار، vraiment il est top هذا الكراتين هذا. هذا تا هو داير بحال la laque. فاش كتسالي البنات واعر واعر، ما تجيش شي وحده تقول لي لا اسانا، واعر هذا، تيخلي الشعر اختي مطلوق. اورو 89، راه تيدير في بلايص اخرين 4 اورو، اورو و 89. après غنشارك معكم هذا السيروم ديال الشعر، تا هو غزال، اورو و 99. تا هو البنات ريحته واعره، كيرطب الشعر، كيخلي اختي مطلوق، surtout البنيتات هكا الصغار. على هادو هما اختي اللي كنا كنديرو بهم حنايا، كنرطبو بهم شعرنا، نديرو عقلتو الرولويات، اورو 49. فكروني في الايام ديال الجمال اللي حاطين اليوم اختي. شوفي لي، شوفي لي، شوفي لي الجمال، يا سلام. شوفي لي اختي هادشي كيحمق، اورو 69، vraiment زوينة بزاف هادي. تقلبوا على هادو، ها هما اختي جابوهم هنايا في اكسيون. هادو دايرين البنات غير 99 سنتيم، كلشي كيديرهم. انا ما عمري ما جربت البنات هاد اللي مكتوبة فيهم 30، ديما كناخذ غير دوك هادو، كناخذ هادو les plaqueurs، donc صادقين، mais هادو ما عمري ما جربتهم. الشكيلات اللي كيحطوا، الصراحة تيحطوا شكيلات واعرين واعرين واعرين. البنات اللي فيكم الحبوب في الوجه، هذا راه efficace. انا راه عندي البنات زوينه، كتخرج شي حبيبه ولا هذا كنديرها، تي éviter انه تبقى لك la tache ديال الحبوب في وجهك. هو راه stick غير صغيور، داير بحال شي déodorant stick البنات. اورو و19 اللي بغات تجي تاخذو. الجديد هنايا، الجديد واعر، des sérums، sérum البنات، سيرومات عبارة عن stick، عبارة عن بحال داك ديال ال déodorant. عرفتوا شنو هو ال stick؟ هو المهم هذاك ال stick اختي. كاينه هاد الزرق تي hydrater، كاين اختي هذا كيحيد التجاعيد، زعما كيحيد دوك التجاعيد بطبيعة الحال الرقيقة ماشي. وهذا اختي كيعطي الاضاءة في الوجه، هذا اللي زوينة البنات. هاد الصفر vraiment غزالين، ديري لهم 2 الاورو 59 البنات. هذا من الجديد ديال اكسيون اللي حطاتو اليوم، ثلاثة كيف ما كتشوف. pratique هكا ديري عندك في ال sac، كيجي بحال هكا وتتحلي بحال شي دوك les déodorants اللي كنديرو، les sticks ديال déodorant. بنات اللي عشاق العطور الشرقيه، راه جابوا هادي راه كتشبه الاميرات العرب في البارفان ديالها اولا في الريحة ديالها، كتشبه بزاف الاميرات العرب. ها هي هنايا اختي حاطينها، والثمن ديالها داير 8 اورو 95. vraiment زوينة surtout هذه البنات. وهذه حتى هي l'orientale 6 اورو 89. راه فنه فيهم الريحه، فيهم هذه فيها 75 ملي وهذه فيها 100، هذه je crois فيها 100، oui فيها 100 ملي. هادو اختي اميره العرب، ولي عشاق العطور الشرقية بطبيعة الحال، اللي كتعجبها العطور ديالنا حنايا العرب en général، فراه زوينين هادو. gel douche الريحة ديالو غزاله، اللي بغات تجي تاخذو، عرفتي ديال الطاليان، ريحته فنه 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 فنه. داير فيه كمية كبيره، فيه 750، وداير اختي 2 الاورو و19. كاين هذا وكاين هذا ديال هذا الورد ال orchidée اختي، وكاين هنايا ديال aloe vera، mais هذا واعر، هذا اختي ذهبي، gel douche ذهبي. البيجامات هادو différents على هاد العام اللي فات، ديال الموبره، كاين في هاد la couleur، صراحة زوينين. femme tenue يديروا لهم 10 اورو، 9 الاورو 99. كاين في هاد la couleur، نوريها لكم، هي مفتوحة هنايا، الثوب ديالها كي جاي سخيخلين زوينين. وكاين في ال gris، كاين c'est ça، كاين deux couleurs، gris وهاد بحال موف، ديروا لهم 9 الاورو و99. قلبوا على الطابيات lavables اللي تقدروا ديروهم في la machine، فراه حاطينهم حاليا في اكسيون، اللي بغات تجي تاخذها. donc هذه اختي فيها 130 على 190، ما كتزلقش كيف ما كتشوفي كاتبين فيها. وشفت واحد الاخت دارتها قالت لك لا ما كتزلقش. انا ما خديتهمش البنات لانه عندي، و lavable كتغسلوها على 30 درجه فقط. كاين في هاد la couleur normalement، وكاين حتى في ال beige، mais ال beige اختي طيروه، داكشي علاش تنقول لكم طيروا طيروه. nouveauté aussi هاد la table البنات ديال les petits salons، كتجي بحال هكا. الا بغيتي تشوفي les dimensions ديالها كيجيو بحال هكا. انت اختي صراحة زوينه، MDF هذا، ودايره له 27.99. عجبتني انا الشكل ديال الزويون. كيحطوا plein de trucs البنات هكا، الا بغيتو يبغى يقدروا باثمنه بسيطة بطبيعة الحال، ما كتبقاش شي حاجة واو، mais راه حتى الاثمنه ماشي واو اختي. الجمال اختي، شوفي لي هذا البلاطو، انا تسطاني هذا البلاطو اختي. شوفي شوفي بحال ديال البلاد، واعر واعر. شوفوا الزخرفه اللي فيه، ديروا 3 اورو 99، وفيه 34 سنتيمتر، كبير البنات كبير. تقدروا ديروا حتى صوينيه هكا بكويسه اتاي ولا شي حاجه، يجي classe اختي، classe. 3 اورو 99، هذا عجبني. les pots déco avec couvercle bois، الشكل ديالهم غزال، ما غنهزاش لان تقدر طيح اختي، فينا من نهرسو شي حاجه. كاين في هاد la couleur هكا بحال باج مفتوح، وهذا بحال marron بحال باج مغلوق، وخضيضر. صراحة اللي زويون فيهم هو هذا. انا je suis neutre في les couleurs ديال، كيعجبوني les couleurs يكونوا ماشي مشعشعين. donc 2 الاورو 99. وهاد la matière راه سيراميك البنات، ماشي خشب، هادي خشب mais هادي سيراميك. صراحة زوينين في الشكل ديالهم. هادين هادو يلا حطوهم 3 اورو 98، وراه كبيره. كاينه هادي وكاينه هاد الحمر، هاد الحمر زوينة بزاف، 3 اورو 98. شوف كيفاش انا بعدا هادو ما تيسخاوش عليا نشعلهم الصراحه، الله mais كنشعلهم، ما غتخليوش ديما. 3 اورو 98، وراه كبارين البنات، التشكيل ديالهم واعر. البنات غن partager معكم داكشي اللي جابوه جديد، vraiment زوين بزاف. غادي نبدا لكم بواحد les bols، هما هادو اللي عجبوني، دايروا لهم 2 الاورو 99. الله يطيح اختي هادشي فينا من. دايرين لهم هاد les bols، دايرين لهم 2.49 الاورو البنات. bol à soupe هما كاتبين، زوينين في الشكيلات كيف ما كتشوفوا، ها اللوينات اللي فيهم وزوينين. après الكيسان اللي حمقوني انا هادو البنات، شوف شحال زوينين، des mugs à café 300 ميلي، 2.99 الاورو. وراه فيهم اختي شكيلات، راه كاينه barrée كاينه. المهم ما عرفتش واش كيدخلوا ال micro-ondes، غنشوف البنات. ما بان لي مكتوب والو. évitez évitez تدخلي ال micro-ondes. 2.99 الاورو، كاين فيهم الشكيلات، شوفوا كاين هاد الشكيل، كاين داك الشكيل اختي فيه داك السلك اللي موقفينو تما في باري. لا تحطوا هادو، عجبوني، 2.99 الاورو. كاين الكبير ديالو والصغير، الصغير راه هو ب2.59 الاورو، وفيهم هاد la couleur حتى هو. المرايات البنات واعرين، انا خديت من هادو، اللي متبعيني راه غيشوفوني حطيتها في تيك توك. vraiment زوينه، جات في la décoration غزاله، 9.95 الاورو. وكاينين البنات حتى هادو 12.95 الاورو في الكحل، حتى هي زوينه، mais هذيك عجبتني حيت فيها ال doré عجبتني.